صباح جديد مع رشيد من ستات سعود كل نهار على راديو أصوات. اللقاء غادي يكون شيق وحاس بها غادي ندوزو في زمن مع مفتاح الكريني. الصباح عندي سؤال بطبيعة الحال ماشي أنا اللي كنطرحو حتى أنا في الأول صراحة فاش شفت تقديم ديال شاروخ خليك في الصوفه واحد شويه تبرزت. كاين بزاف ديال الناس طرحوا السؤال قول لي بزاف كيقولوا كيفاش انه شاروخ خان قدم عبد الفتاح القريني انه فنان من الامارات العربيه المتحده وهو ما تمش تقديم انه فنان اماراتي ولكن فنان مقيم بالامارات. فوالا هذا هو اللي وقع. هادشي اللي كاين انه حاجه واحده بغيت نقولها بلي انا فرحت بزاف وعلى قبل واحد الرياكسيون اللي داروها المغاربه كلهم. لا علاش فوالا انا فرحان بها هذه شي حاجه اللي كتفرحني بزاف. واش ما كتحسش براسك انك زقلتي هذيك القضيه ديال تقول لي اودي وي راني في الامارات ولكن راني مغربي حافل بحال ما هكاك اللي وطوفه ومتبعينه بزاف ديال الناس. لو تخيك اللي اشنو وقع ملي قبل ما نطلعوا وقبل فاش تلاقينا هو عارف بلي انا مغربي دوينا على انه الوالد ديالو الله يرحمه كان قال لي خاصك تزور المغرب لانه هو من اجمل البلدان اللي انا شفتهم وكان زاروه في مهرجان في مهرجان الفيلم دوينا ودوينا على مراكش ودوينا بلي انا ويا ملي غادي نطلعوا غادي ندوي مغربي لانه غادي نكون لابس مغربي وغادي نغنيو ونشطحوا وقصر هي الاغنيه معوده باللهجه المغربيه بوان فينال. هذا فضينا لو تخيك اشنو انه انت ساكن فين؟ قلت لي انا دابا مقيم في الامارات. قال لي باش نديروا لينك ما بين دبي اللي دابا كاينه في التويفه اللي كاينه في دبي والناس اللي موجودين توتفاسون غادي نقدمهم لانه انت قريب منهم ماشي انك اماراتي لانه هو ما قالش بلي انا اماراتي هو قال بلي هو جايكم من نفس البلاد اللي انتم فيها اللي هي الامارات. اوكي كون انا لو تروك نو اكيد ما غاديش نخلي شي حد غادي يقول اعطيني جنسيه اخرى لان انا كنفتخر بجنسيتي وكنفتخر بكاع الوطن العربي وهذه حسينا بها من خلال الاختيار ديالك اللهجه الدارجه المغربيه لانه في الاول طيب حفله اغنيه قالوا كان قالوا لي لانه الاقتراح ديال الشركه في الاول قالوا له تغني باللهجه المصريه الاغنيه في الاول ومربوط خاصها تكون بالمصريه كان خاصها تكون بالمصريه قريني رفض وقال لهم لا ماشي غير انا لانه صراحه لو تروك تا هو الفضل كيرجع للجلال تا هو لانه من بعد ما جا جلال ودرنا ميتين تا هو قال سيدنا هاد الاغنيه ما تنفع الا باللهجه المغربيه.